بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني الأخوات، مرحبا بكم مجددا في تعاونية الوراء تربية الأرانب وإنتاج الأزولة. معكم اليوم إن شاء الله في فيديو جديد باش نوريكم الإخوان الأخوات، نوريكم بلاصة جديدة اللي خدامين عليها في الأزولة. ها هي الإخوان، مساحة كبيرة تبارك الله، اللهم بارك. بديناها من هنا كما كتشوفوا، يعني بديناها من هاد ال partie. دابا اللي بغاو يشوفوا les bassins كيفاش كيتعدلوا في الاول، ها هما les bassins كيفاش كيكونوا الاخوان. درنا ليهم البلاستيكه ديالهم ودرنا ليهم ال filet كما كتشوفوا، هو ال filet الشبكة الاخوان، باش نقصوا عليها واحد النسبة ديال 50% ديال الحرارة. اللهم بارك. هادو سبقنا بهم كنعمروهم الاخوان، هما هاد الاحواض. الحوض الاول اللي عمرناه وزربنا فيه الازوله الاخوان، غير باش تكون عندكم دراية بالشكل ديال الاحواض والغرق ديالهم. حنا درنا ليهم هاد الترب الا كتشوفوا، هاد الشيء اللي كاين في الداخل ديالهم هو الترب. درنا ليهم وكنعمروهم بالماء. هادي تقنية جديدة الاخوان خدمنا فيها في التعاونية. déjà كنستعملوا التراب بزاف، ولكن هاد الفترة دابا ما بقيناش كنستعملوا التراب حيت فيه تماره بزاف، يعني كتاخذ الرملة وكتعمر بها ال bassin، كتكون القضية صعيبة شوية. ولكن الاساسي والمهم في الازوله هو ان يدار ليها التسميد ديالها بالشكل الصحيح. والاخوان والاخوات اللي بغى شي حاجة، اللي عنده شي ازوله ما بغاش تكاثر ولا ما بغاش تخدم، حنا راه عندنا الحمد لله بفضل التجربة اللي دوزنا وهاد السنين اللي دوزنا في الانتاجية ديال الازوله والخدمة في ال domaine، عرفنا الاسرار ديالها وعرفنا طريقه الانتاجية. اللي بغى شي حاجة الاخوان يتواصل معنا وراه غنفيدوه ان شاء الله. ولما لا الا بغى ياخذ من عندنا طريقه التسميد وياخذ من عندنا الاسمده، مرحبا. وكنشكركم الاخوان على حسن التتبع ديالكم والاستماع، وراه نوريو لكم ان شاء الله واحد ال partie في هادي اللي الازولا اللي جات déjà عندنا، اللي درنا ليهم الاحواض déjà. اللهم يسر ولا تعسر، وغنتقاسموا معكم جميع المعلومات ان شاء الله. اللي عنده شي تساؤل ولا اي حاجة يتواصل معنا، راه حنا راه الاشارة ما كنبخلوش على حتى واحد. يا الاخوان والاخوات اللهم بارك. البلاصة الجديدة الاخوان اللي خدامين عليها دابا اللي قلت لكم، اللهم يسر ولا تعسر. هما les bassins الاخرين غادي نغطيوهم من بعد ان شاء الله.